شراوهم شي نفس اليوم يتعود وانا يبقي وحدي حتى شي ما يخلي نهاري يكون باهي غير انك كل يوم تفوتي قدامي صرتي نشوفها في كل مكان في طريقي روحة وجاية مجنونة انا بديت نبان لابسة شغلت بالي وبنظرة ودة قادرة تخيل لي هالي قلبت لي طريقي حتى يميني بقى شمالي ولا ما بقيتش عارف اللي جرالي صوتي شفاف كل مكان في طريق الروح وزايا مجنونة انا بديت انبال لابسة اليوم كما صبحت على تاكلو روتين حتى التفاصيل ما يتبدلوا الشيء الوحيد اللي خلينا اركم ليه مع عندك تقرات بس تروح يقرب بيه نبياتي هنا يا هاي كواليتي سمايل ايز ماستر كيوت وبرسوناليتي تقابل الناس مش غرور ما تنساش مالرو فارق قلبك والا ما تتناش طريق سر مشواري بيمشي متابع خطواتك وحياتي اللي تولي لي لابسة 지금까지 빅아지 스타였습니다.